على مصدر الريحة الوحشة اللي في الأوتيل، وأول لما بيدوروا بيلاقوا إن هي في الغرفة رقم 7، وأول لما يضطروا يفتحوها بسبب الريحة المقززة جدا يلاقوا جثة شبه متحللة. طب إيه السبب؟ مين اللي عمل فيها كده؟ ويا ترى مين اللي غاب بقاله 7 أيام ومجاش؟ كل ده تعرفوا في حلقتنا النهاردة. متنساش الاشتراك والتعليق، وكمان هسيب لكم رابط قناتي الحكايات الأجنبية تحت في البايو. خلينا نكمل وأقولك إن ممكن برامج التعارف الإسلامي اللي نزلت جديد تدمر حياة برامج التوعد الإسلامية، تبدأ إن هي تنهي حياة بني آدم. هقول لكم النهاردة في حلقتنا كارثة من كوارث الإنترنت، وهي مواقع التواصل الاجتماعي واللي خاصة بالنساء أو كمان النساء المسلمات، وإن هما تطبيق تعارف عادي ما بين الرجل والسيدة بشكل إسلامي بحت. ماشي، وكل ده عشان إيه؟ عشان يتعرفوا ويبقوا ذرية صالحة، ويا بخت من لزق راسين في الحلال وكل الكلام ده. بس ممكن بسبب الكلمات اللي أنا بقولها لكم دي تقلب معاكم بقصة لإنهاء حياة، جريمة حقيقية، واللي فيها ضحية خفية لحد الآن مش موجودة، مش معروفة، والجاني ما تحاسبش. خلينا نبدأ قصتنا مع فاطمة. فاطمة اللي بتبقى قاعدة في البيت وهادية جدا، ولسه باباها بيقول لها إن أنت يا بنتي ما ينفعش تفضلي قاعدة كده، بالذات بعد ما اتطلقتي، ولازم تنزلي تشتغلي تتعرفي على البني آدمين، ما ينفعش تفضلي قاعدة كده ولازم تتحركي. فعشان كده بتوعد باباها فعلا إن هي هتنزل وتدور على شغل، مش عشانها هي بس وعشان تتعامل مع البشر، لا ده عشان كمان تبدأ إن هي تراعي أولادها، لأنها عايزة جوزها ما يصرفش على ولادها بعد كده. ونعرف إن فاطمة كانت متجوزة وكمان عندها ولدين، ولكن سبب ما بدأوا هما الاتنين يطلعوا وينفصلوا بمنتهى الهدوء والرقي والأدب والاحترام. وكمان الزوج قال إن هو هيصرف على الأولاد، وكمان كانت بتعتني بالأولاد وهي ممكن تتجوز عادي، ولكن فاطمة قالت إن هي مش هتتجوز، وإن خلاص كده كفاية تجربتها في الجواز قفلت. وبدأت فعلا إن هي تقلب في الإنترنت وكمان تدور على شغل، ولكن للأسف الشديد ما لقيتش شغل. وفي مرة من المرات وهي قاعدة مع واحدة صاحبتها برضو أرملة، بدأت تقول لها طب ما تجربي برامج التعارف الإسلامي، ممكن تلاقي فيهم واحد ابن حلال وكمان يكون زوج صالح، أو حتى تبدأوا إن انتوا تتكلموا مع بعض كدردشة، يعني لكن مفيش حاجة غلط في الموضوع ولا إيه؟ فعشان كده تبدأ إن فاطمة فعلا تحمل الأبليكيشن وتبدأ إن هي تشوف الناس، ومنهم تشوف علي اللي كان وسيم وكمان بايق وحاطط إن هو عنده 40 سنة، وكمان بيقول إن هو كان في أمريكا ومعاه الجنسية الأمريكية، ولكن للأسف إن هو بدأ إن هو يعيش في بلد فاطمة ورجع تاني لأنه مش قادر إن هو يمارس طقوسه الدينية وكمان واجهته في أمريكا، وهي مش بلد كويسة بالنسبة له. وبس فاطمة لقت إن علي ده بالنسبة لها إيه؟ شرح قلبها، فعشان كده دخلت له وكلمته، وبعد كده بعتت له قلب، بعت لها قلب لايك ولايك لحد ما بدأوا إن هم يتعرفوا على بعض أسئلة لطيفة، لحد ما علي قرر إن هو يقول لها طب ما إيه رأيك نتقابل في مكان عام زي كافيه أو حاجة زي كده. فاطمة قالت له ماشي أنا موافقة على حاجة زي كده، يلا بينا. وفعلا استأذنت من والدها إن هي تسيب الأولاد عنده وتبدأ إن هي تروح فين؟ تروح تقابل علي في إحدى الكافيهات المشهورة والمعروفة. فعشان كده قعدت معاه ولقيته إن هو شخص جميل مؤدب محترم، وإن كل المعلومات اللي كان قايلها في المكان بتاع الابليكيشن هي صحيحة 100%، إن هو عنده 40 سنة وكمان راجل كان عايش في أمريكا، ولكن سبب إن هو مش قادر يعيش فيها بحرية على وجهة نظره وبس، وده يقعد في هنا. ولكن فاطمة بدأت إن هي تقرب منه زيادة عن اللزوم وهو كمان يتقرب منها، وفي غضون 3 شهور بس يبدأ علي يقول لها إن إحنا عايزين نتقابل، تقول له ما إحنا لسه متقابلين الأسبوع اللي فات، يقول لها لأ إحنا عايزين نتقابل ولكن في بيتي. فهنا فاطمة تقول له لا بس أنا مش عايزة أتقابل في بيت حد، والموضوع ده مش مريحني بصراحة، قد ما أنا متعلقة بيك قد ما أنا مش هسمح بموضوع اللي أنا أخش بيت واحد غريب، خلينا نتجوز ونتقابل زي ما إحنا عايزين ونخرج ونيجي ونعمل اللي إحنا نفسنا فيه. ولكن علي قال لها ثقي فيا وتعالي ومش هيحصل اي حاجه. وفعلا فاطمه عشان بس هي عايزه تتواصل مع علي ومش عايزه ان هي تخسره، بدات ان هي تروح له البيت. واول لما دخلوا الاتنين مع بعض بدا يقول لها انا كنت مخبي حاجه عليكي وكان لازم اقولها لك، ولكن عندك الحريه زي ما انت عايزه انك تطلعي وما تقابلنيش تاني. فعشان كده بدات تقول له وخشتني، قلت وخبى عليها سر صغير خالص. ايه هو السر الصغير؟ السر الصغير ان هو متجوز وكمان عنده اولاد من مراته دي،
وإن هو هيبقى يعرض عليها الجواز بس بشرط إن هي تكون الزوجة التانية في العيلة، ولكن هي طبعًا رفضت وما كانتش مقتنعة إن هو هيكذب عليها بالكذبة دي، ده زائد إن هي قالت له على أطفالها، وهو قال إن هو يعتبر إن هو أب ليهم بالضبط. فهنا بدأت إن هي تخاف وتحس بالخذلان، وعشان كده بدأت تقول له إن أنا مش راضية عن حاجة زي كده، وفعلًا بدأت إن هي تمشي من البيت بتاعه. مرّت شهرين كاملين وهو ما بيكلمهاش ولا هي بتكلمه، لحد ما ييجي لها مكالمة غريبة من رقم غريب، وأول ما ترد تلاقي علي بيقول لها: "ما تقفليش، اسمعيني لحد الآخر، أنتِ آخر أمل للمساعدة بتاعتي." وبدأت هنا ما تفهمش يعني إيه، أنت عايز مني إيه برضه؟ ولكن هو يقول لها إن هو محبوس، والحبس بتاعه ده عليه مبلغ غرامة كبير جدًا، وأتمنى إن أنتِ تساعديني في دفع الغرامة دي، لإن زوجتي طلبت مني الطلاق وكمان مش راضية تدفع الغرامة اللي عليَّ. لإنها مش معاها فلوس أصلًا، وبنتي وحيدة طوق النجاة، وعشان فاطمة فعلًا كانت معجبة بيه وما كانتش عايزة تسيبه، وفترة الغياب الشهرين دول أثّرت فيها جدًا، قررت إن هي تقول له ماشي، وقعدت 3 سنين بتحوّش في الغرامة، وتحوّشها من إيه؟ من فلوس الزوج الأولاني أو الطليق اللي كان بيدّيها لها مصروف هي والأولاد، وكانت تمسك على نفسها هي وأولادها عشان بس تحوّش فلوس، وكمان تنزل تشتغل عشان تصرف عليه وتدّي له الغرامة اللي المفروض تدفع عشان هو يفرُط. وبعد 3 سنين من التحويش والقرض تبدأ إن هي إيه، تدفع له الغرامة بعد 3 سنين كاملين، لإنه كان محكوم عليه ب7 سنين، قضّى منهم 3 وهي تدفع الغرامة. وبعد كده بدأوا إن هم يتجوّزوا ويعيشوا في بيتها، اللي هو بيت والدها بعد ما والدها توفّى. وبدأ بعد كده إن هم يعيشوا حياة طبيعية وجميلة وهادية، وهو يعتبر إن دول أولاده عادي جدًا. لحد ما في يوم من الأيام لقيته راجع معاه شنطة مليانة فلوس، وأما سألته هو الشنطة دي بتاعة إيه، قال إن الشنطة دي كانت سبب من الأسباب اللي هو يخش السجن، وإن هو سرق فلوس كتير وخباها، وعشان أنتِ دفعتِ الغرامة كان لازم إن أنا دلوقتي أبدأ أهننِك وأدلعِك ويالّا نسافر على بالي. بالي هي بلد ممكن نقضي فيها شهر العسل، وفعلًا سافروا هُم الاتنين وقضوا سفرية حلوة جدًا ورجعوا. وبعد أمّا رجعوا بدأ إن الفلوس تقل وتخلص، ولكن للأسف بدأ إن علي يظهر على وشه الحقيقي، وبدأ إن هو يقول لها أنتِ بتخونيني، وكمان يجيب لها إثباتات ويحاول يدخّل فكرة إن هي بتخونه في عقلها، متخيلين؟ هو جبروت لحد قد إيه؟ وبدأ إن هو يقول لها بتخون، وكمان بدأ إن هو يعمل لها حاجات كتير وِحشة، منها أو أقلها إن هو ينيّمها على الأرض لمدة سنة كاملة، ويقول لها إن أنتِ مكانِك زي الأرض بالضبط. والموضوع ده أثّر فيها جدًا، وبقت مش عارفة تجيبها له منين، تقول له وتستحلفه بالله إن هي ما بتعملش حاجة زي كده، ويسأل ويجيب لي دليل، تجيب لي صورة، ولكن هو يقول لها لأ، أنتِ بتخونيني. وطبعًا كل ده عشان مبدأ إن هي تقلل المصاريف هي وعيالها. لإن ده اللي كان عايز يوصل له، لإن يصرف بقية الفلوس على نفسه بس. فعشان كده في يوم من الأيام يبدأ إن هو يقول لها: "أنا حاسس بغلطتي، أنا إزاي عملت فيكِ كده، إزاي؟ أنا بُصّي إحنا هنسافر على بلد والبلد دي أنا هاصالحِك فيها، وهنبدأ حياتنا هناك والشغل هناك وكل حاجة تتعدل." وهي عشان برضه لسه بتحبه قالت له: "ماشي، ولكن هنروح أنا وأنت الأول نأمِّن السكن وبعد كده هنبقى نجيب الأولاد." قال لها: "أوكي، ما فيش مشكلة." وبدأ فعلًا يسافروا البلد، ولكن في نفس اليوم قرروا إن هم ياخدوا أوتيل، عَبَال ما يلاقوا أي حد إن هو يبيع لهم البيت ويبدأوا إن هم يضبّطوا السكن والمدارس وكل الكلام ده. لحد ما في ده بدأ إن هو يسيبها بعد أول يوم وما يرجعش الأوتيل تاني. فاطمة تفضل قاعدة وتضربها أخماس في أسداس، هو فين الراجل ده؟ هو جابني من بلد لبلد عشان يفضل مقعّدني في الأوتيل ولسه هاتعكنن عليه ما لقيته ما جاش. يوم، التاني، التالت، الرابع، والدنيا قاعدة بتمشي، وكمان إنذارات الأوتيل قاعدة تتبعت لها وتقول لها إن أنتِ دافعة ليلة واحدة لازم تدفعي بقية الليالي. وطبعًا كانت بتدفع من مخزون اللي المفروض ياكلوا ويشربوا منه. فعشان كده نيجي لحد يوم 17 يوليو، أول من الوقت ده تبدأ إن إيه، الstaff بتوع التنضيف يبدأوا إن هم ينضفوا الأوتيل كالعادة، ولكن يلاقوا ريحة وحشة جدًا في الدور الأول، ويبدأوا إن هم يحاولوا ينضفوا في كل مكان، ولكن الريحة ما بتروحش أبدًا. فعشان كده قرروا إن هم يخبطوا على كل بيت واحد، وأول لمّا يخبطوا واحد يطلع: إيه الريحة دي، إيه الريحة دي، ويبدأ إن هو يقفل وإن هي مش جاية من عندي، لحد أمّا وصلوا لغرفة فاطمة، وأول ما فتحوها لقيها جثة على الأرض شبه متحللة.
بعد ما راجعوا كاميرات المراقبة عرفوا إن علي هو كان سبب كل ده، وإن هو كان سبب دخل خنقها ومشي. طب عمل كده ليه؟ لحد الآن ما نعرفش. طب هل الشرطة مسكته؟ لحد الآن لأ. ونعرف كمان إن هو علي ده مش مسلم ولا حاجة، وكمان كان في أمريكا، ولكن هو كان محكوم عليه في أمريكا، عشان كده هرب وراح على تايلاند، لأن قصتنا كانت في تايلاند. وكمان بدأ إن هو كان كسبان عليها إن هو عمره 40 سنة وعمره 66 سنة، يعني خنصر 20 سنة من عمره. كل ده وهي مش حاسة